يا قلابية، شريد منك؟ قعدي منا. قلابية. انا منا، قعدي، لا تقومين بعد. ألف مرة أنا وصلتك، قلت لا تجيبني، لا تجيبني. الله يساعدك وليدي. شوف هذا الناس دخل، شوف. لا، ماكو شيء، ماكو شيء. لا، شكرا شكرا، متقصر، ماكو شيء. ليش قاعد هنا؟ شكل نسوان فضحتني قدام تعبانة. العالم. تعبانة وقعدت. قومي، فضحتني قدام العالم. لك انت مو صوتك، صوتي انا اللي طلعت. وليدي، ايش قلت يا قلابية؟ تريد تقابل؟ بس على تعال امي، انا امي. على كيف. والدتي خذي. على عيني وعلى راسي. والدتي. إيه، على كيف. يعني مرتك كل شيء اشتريت لها؟ طبعا يشتري. زوجتي. أنا مرتي. إيه، على عيني وعلى راسي، بس مو هيك اسلوب تحكي وياها. شاده ويا زوجتي كلش، ما من زوجتي. اخي، عندك تعال. بيت، عندك تعال. بيت فاهم، بس من رخصتك. حبيبي، لا تتدخل. بس من رخصتك احكي وياك. اخوي، لا تتدخل. بس من رخصتك، من رخصتك، على كيفك. فضحتيني قدام العالم. على كيفك، على كيف اخوي، انا احكي وياك، اسمح لي، شنو مشكلتك انت؟ شاده ويا زوجتي. بالبيت ما يخافون، عيب. امك هاي امك. ناديتني كلش، ماديت، ماديتني كلش. ايش تسوي فيني؟ اي، انا ماديت. اعتبرها امك، على كيفك وياها. تعالي زين. شوف، فضحتني. هاك ماما. لا شكرا وليدي. شنو جاي؟ هو ابني يشتري لي. امي، امي، هاي امي، ايش عليك؟ لا، شكرا ما شكرا. يخالف، انا محتاج، اريد ثوابه، ما يخالف. اخويا، لا توكل، محتاجه ثاني، فضحتيني قدام العالم. ايش دا سويت؟ صدق تحكي؟ تتمد ايدك عليها؟ عم نصلي على محمد. حتى بضرب انا. اه. والله. تفتخر يعني؟ إيه، أفتخر. على مود مرة. اي. انا عندي زوجتي تسواها. اه. اي والله. انت صاحي؟ صاحي؟ بس قل لي صاحي ونعم انت؟ الوكيل عليك، صاحي. حسبي الله ونعم الوكيل. عمي، والله سانا راح اتخبل، كل واحد يحكي امي. ماكو هيج بشر، والله ماكو هيج. امي هاي طلعت جناسي، شنو تريد؟ طلعت جنسية؟ لا تتدخلون، انا وامي. صلي على محمد. شاده ويا زوجتي. عمي، والدك عندك كافي، انا قدامك. شنو هاي اللقلطه مالتك تبكي قدام العالم؟ حرام حرام الدخول. فضحتيني، بس انا صوتي طلعت. صوتي طلعت. ابكي ابكي المجديه. ربيتك وتعبت عليك وكبرتك. كافي، حكي زايد، لا تحكي، كافي. اقول لك، انت شنو، محامي انت؟ لا محامي ولا، كافي، عيب، انسانيه ماكو. لا الله، شنو اللي واقف؟ شنو؟ اي والله اللي واقف، لا تتدخل. عوفه عوفه عوفه. انت ما تحترم نفسك؟ ها؟ ما تحترم نفسك انت؟ صار لي احكي وياك باحترام. ليش تتدخل؟ احترم نفسك. تحترم امك. هذا غير امك. استغفر الله.